مفروض كنت اعمل هذا الشيء امبارح لانه بياخذ وقت، بس نسيت، فقلت اليوم بعمله وبكره بنشوف النتيجة. ما بعرف اذا شفتوا هذا الترند يعني بنعمل ice cream بالبيت، okay؟ بس اليوم ما رح نعمل ice cream، اليوم رح نجهز الشيء اللي رح ينعمل فيه ال ice cream. فعندي هون اناناس، okay، مانجو وبطيخه، نص بطيخه. اللي حيصير انه لازم نجهز الفواكه هدول مشان نحطهم بالفريزر، نفرزهم مشان نقدر نحن نعمل ice cream بكره. فبيكون مثل، يعني تخيلوا مثل كانه عاملين صينية مفرزه، حطينا عليها كريمة وضلينا نحركها مشان تصير ice cream، بس عم نعملها بالفواكه. ما بعرف اذا شرحتها مزبوط ولا لا، بس كم مرة قلت بس؟ قلت كثير بس. رح بلش بالبطيخ، okay؟ ما بعرف اذا اشيل البذر ولا لا، حياخد كثير وقت، فرح اشيل البذر. okay، حشيل هدول. okay، وللبطيخ لازم نعمل دويرة هون. اعتقد عندي مثل ها ها ها. عندي شيء لل ice cream، ف رح اعمل هيك. okay، وي وقعت. شيل هدول، هلا باكل هدول البطيخات، بس بدنا نعمل حفورة منيحة، هيك دويرة. okay، okay، رح نزل بس مية البطيخ. okay، حشيل البزر، رح نزل بس مية البزر لانه هون في بزر. okay، فيها بزر منيح هاي، بس عادي، صح؟ عادي بلاستيك. okay، وراح اغطي وش البطيخة. okay، بعدين بنحطها بالفريزر. ما عم تتقطع. تمام، هاي البطيخة جاهزة. هلا بدي اعمل المانجو. okay، فالمانجو يعني كالعادة هيك، ولازم نشيل البذر. okay، نعملها هيك. Why you laughing? okay، هلا بدي اشيل البصل. بدك تقص اظافير القطة؟ خربشتك؟ تجرح. okay، ما بعرف اذا حتزبط شغلة المانجو بصراحة. I think بدنا مانجو اكبر. شو بدك تعملي؟ ice cream. لا، شو بها؟ بدي اشيل ليه؟ البذرة. ليه؟ لانه هاي لازم تتفرز، نحط لها كريمة بعدين نعمل ice cream. تنشال؟ يعني ولا صعبة؟ يعني بتنشال، بس حنشال مع كل شيء. حينشال مع كل شيء، صح؟ بدك شيلها لهاي؟ ايه، فرجيني. طيب انا المهم انا حفرزها ونجرب نشوف. بس حاسة حامضة المانجو يعني. عن جد؟ ندوق. ما ادري. وينك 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 من زمان؟ حلوة. بس مو حلوة. شو ال mix اللي عملناه نحن هون؟ بطيخ ومانجو. ليه قصتيهم لهدول؟ انت بتجي بتنق. طيب بطيخ بصراحة. طيب كثير بطيخ، ايه. طيب انا حفرز هدول كمان، so بدنا نعمل نفس الشغلة. احط لها بلاستيك. ما بعرف ليش عم ينحط لها بلاستيك، بس هيك شفتهم عم يعملوا، ف رح اتبع الخطوات كمان. بحب اكل بطيخ بالمعلقة. هيك كمان المانجو. بتعملي ice cream مانجو؟ ايه، بكره بتشوف. هلا اناناس، هلا صار وقت الاناناس. Okay. وال شفتي العضلات؟ هلا. لازم الهق. ايه لازم. ايه، تتذكر لعبة Ninja Fruit؟ ايه. اللي بيعمل slice هيك؟ حاسة حالي. Anyways، هاي الاناناس هاي. ما شكلها ما شكلها تمام. ما شكلها تمام. طب شو اعمل؟ بطلب لك ice cream ورايحة راسك. يعني okay. Babe. نعم. لو طالع بالنص بتنشال. Baby، عادي تتركني؟ مش هيك بوصل على الناس والله. ما انا ما انت مانك فهمان شو عم بعمل. لكن. يا الله، جاي يتفلسف كيف نقص الاناناس وجاي يقول لي كيف نقص اناناس. ما انا ما عم قص الاناناس طبيعي، انا بدي اعمل حفره لانه بكره رح تنحط كريمه ورح نعمل ice cream. هاي اخر مره رح اشرح، صار لي يومين عم بشرح. نعمل هول. اطلع من المطبخ، اطلع من المطبخ. لبكتيني والله، لبكتيني. انا اللي تلبكت. هعمل اناناساية واحدة بس لانه هي تجربة. نجيب البلاستيك مرة ثانية. و مزعج يا غيث. لازم تنشال السكينة من قدامي والا تفكيري راح يلا ححطه بالفريزر وارجع لكم.